أنا دلوقتي في أكبر متحف أثري في العالم، المتحف المصري الكبير. المكان دوت فيه أكتر من 100,000 قطعة أثرية، من ضمنهم كنز توت عنخ آمون اللي فيه أكتر من 5000 قطعة، واللي أول مرة يتعرض من 5000 سنة. المتحف المصري أكبر من متحف اللوفر اللي موجود في باريس بمرتين، واتبنى في مدار 20 سنة، اتكلف أكتر من $1,000,000، واحنا جينا في أول يوم افتتاح رسمي فيه عشان نوريكم الحاجات اللي موجودة جواه. حرفيا التاريخ كله هنا، احنا على بعد دقايق تقريبا من الأهرامات، لأن الأهرامات ورا المتحف على طول. بس قبل ما نخش نصور لكم المتحف، خلينا نعرف طرق المواصلات للمتحف المصري ازاي. قدام المتحف المصري هتلاقي محطة مترو المتحف المصري الكبير. غير كده عندك اوبشنز كتيرة قوي تقدر تيجي بيها المتحف المصري، زي مثلا ان انت تنزل محطة السادات تتمشى لحد ميدان عبد المنعم رياض، ومن هناك تاخد مايكرو باص اسمه البوابات هيوديك لحد بوابة المتحف المصري الكبير، او تاخد اوبر، او في باصات برده في ميدان عبد المنعم رياض اسمها M21 وجي 3 بيروحوا لحد البوابات. وبس كده، دي تقريبا كل الترانسبورتيشن اللي ممكن توديك للمتحف المصري الجديد لحد ما المترو يفتح. تعالوا بقى نستكشف المتحف من جوه شكله عامل ازاي. بالنسبه للتذاكر اللي في المتحف المصري، فالتذكره للكبار ب 200 جنيه، للاطفال والطلاب لحد سن 25 سنه ب 100 جنيه، اما للاجنبي فالتذكره ب 1450 جنيه، بالدولار تقريبا $30. لو انت طفل او انت طالب $15 730 جنيه. اما بالنسبه لكبار السن للمصريين فالتذكره برده ب 100 جنيه. بالنسبه للاجانب فهي نفس السعر 1450، ما فيهاش اي اختلاف. اول ما تخش المتحف المصري الكبير هتلاقي تمثال رمسيس الثاني واقف بيستقبلك، التمثال اللي اتنقل سنه 2006 في موكب عظيم. التمثال دوت اتنقل من ميدان رمسيس ووصل هنا، والموكب بتاعه ما كانش جنائزي، التمثال اتنقل وهو واقف، وكانت وقتها حاجه خرافيه. التمثال اتحط هنا وبعد كده اتبنى حواليه المتحف المصري. وزن التمثال اكتر من 80 طن وطوله اكتر من 11 متر، ده تقريبا 7 بني ادمين فوق بعض. واللي شايفينه على ايدين التمثال وظهره مش مجرد اي نقوش، دي كانت كتابه لاسم الملك وامتى مسك الحكم. وهنا بيحصل بالظبط زي اللي حصل في معبد ابو سمبل كل سنه، بان الشمس بتتعامد على وجه رمسيس الثاني يوم 22 فبراير و22 اكتوبر، ودوت يوم ما الملك اتولد ويوم ما بقى ملك. بس هنا بيحصل قبلها بيوم عشان لو انت عايز تسافر وترجع تلحق تشوفه في اسوان تاني عادي. ده يبين ان المصريين لسه فيهم نفس العادات والتقاليد، بان هم يبهروا كل العالم. الحضاره اللي هي من 5000 سنه ما كانش عندها التكنولوجيا اللي عندنا دلوقتي، فده شيء اعجاز علمي دايما بيحصل في ابو سمبل، حتى لو هو بيحصل هنا، بس دوت بالتكنولوجيا الحديثه قدرنا نتوصل لده. ومش دي بس الحاجات المبهره في المتحف المصري، خلينا نخش وأوريكم اكتر الحاجات جوه عامله ازاي، لان هي بجد مش طبيعيه. وانت طالع المتحف المصري، الدرج بتاعه او السلالم بتاعته هتلاقي تماثيل بتتكلم من اول العصر القديم لحد العصر الحديث، فهو بياخدك بالتدريج وانت طالع. هتلاقي اول تماثيل بتقابلك من العصر القديم، بعد كده تتدرج للعصر الحديث لحد العصور المتاخره. وفي غرف، المتحف متقسم غرف، بدات اشوف حضاره الرومان والاغريق، بس الاغريق نهايه العصر الفرعوني. انا متحمس جدا، فيلا بينا نطلع ونشوف الغرف ديت سريعا. وبس كده يا سيدي، اهلا بيكم في اكبر متحف في العالم، المتحف المصري الكبير. من ضمن الحاجات اللي انا اتفاجئت بيها بصراحه في المتحف المصري الكبير ان هم واخدين اجزاء من اتس اوكي ان هم واخدين اجزاء
اجزاء من المقبره وحاطينها في المتحف. يعني الحاجات دي كنت بشوفها دايما في الاقصر، ما شفتهاش خالص في متحف مثلا مصري او اي متحف دخلته عامه. يعني الحاجات ديت عشان تروح تشوفها بتروح المقبره بتاعتهم في الاقصر، بس هم قطعوا شويه مقابر وحطوهم في المتحف الكبير، ودي حاجه حلوه قوي ان انت مش لازم تروح الاقصر عشان تشوفها. قاعات متقسمه من 1 لحد 12. 1 و2 و3 بتتكلم عن العصور القديمه، العصور ما قبل الاسرات لحد العصر القديم، وبعد كده عصر الانتقال الاول. وبالمناسبه التمثال اللي جنبي دوت هو تمثال خفرع، واحد من بنات الاهرامات، يعني اللي هو الهرم الاصغر. احنا هننتقل من كل 3 قاعات ل3 قاعات، وهقول لكم الهايلايتس اللي موجوده فيها عشان نختصر الوقت بتاع المتحف، لان المتحف عشان تكبره صعب جدا جدا جدا. يعني فيها 3 لان كل 3 يعني بتحكي عن قصه او فتره زمنيه محدده، ودي حلوه في المتحف. اول 3 عصر القديم لحد الانتقال الاول. في العصور القديمة هتلاحظ إن أغلب التحف كانت مكتوبة على الجدران والحيطان بتاعة المعابد زمان، وهتلاقي إن هما بيحكوا قصصهم عن طريق الجدران دي. الحاجات اللي ورايا ديت لقوها في المقبره بتاعتها الملك خوفو في الهرم بتاعها، لان في الاهرامات هتلاقي هرم دايما للملكه الدوله القديمه. بعد قاعه رقم 1 و2 و3 قاعه رقم 4 و5 و6، وهي بتحكي عن عصر الدوله الوسطى، ودي اهم الحاجات اللي موجوده فيهم. اهم الملوك اللي كانوا موجودين في فتره الدوله المتوسطه كان زي منمحات الاول والثاني والثالث والرابع، وسنوسرت الاول والثاني والثالث والرابع، بس اهم ملك فيهم كان سنوسرت الثالث، يعتبر من اهم الملوك لانه عمل حاجه جامده جدا. سنوسرت الثالث اول جيش تقويه جامده، وسع حدود مصر لحد بلاد النوبه، دي حاجه خرافيه جدا الملك عملها. فهنخرج من القاعه رقم 4 و5 و6 ونروح القاعه رقم 7 و8 و9. في عصر الدوله الحديثه تلاقي دايما تماثيل حتشبسوت كانها ملك مش ملكه، لان هي لو افتكرتوا في الفيديو القديم بتاع الاقصر هي اللي استولت على العرش بدل حد تاني، مش فاكر بالظبط مين هو، تقريبا ابن جوزها. صنفت على انها ملك مش ملكه، وكل التماثيل بتاعتها على اساس ان هي ملك. في المعبد بتاعها هتلاقي كل التماثيل بتاعتها وشها متشخبط او مكسور، لان اللي هي استولت العرش منه اتضايق منها فعمل كده في المعبد بتاعها. قصه جميله. يا ولد حارتنا توت توت احنا في معبد حتشبسوت. المتحف المصري هتلاقي بعد الهول رقم 12 في متحف تحت الارض، وهو عباره عن اسكندريه المخفيه او اسكندريه الغرقانه، اسمه المتحف الغارق او الاثار الغرقانه. في المتحف برضو هتلاقي فيه حاجات ان هم بيبحثوا عن الاثار ديت وهم لقوها ازاي، وفي سماعات كده بتحطها في ودنك عشان تسمع الصوت اللي موجود هنا او صوت الفيديو اللي شغال دلوقتي. بصوا مثلا الصوت ده مثلا عباره عن الفيديو ذات نفسه. وديت شويه اثار كانت موجوده غرقانه تحت البحر في اسكندريه. بتضحك عليه بس والله بتكلم بجد. انت وريت القطعه دي من يوم اخر عصر او اخر 3 غرف هو عصر الانتقال الثالث والروماني واليوناني، ودول اخر 3 غرف موجودين في المتحف المصري. بعد كده كنوز توت عنخ امون اللي بتتراوح تقريبا اكتر من 5000 قطعه اثريه موجوده في الكنز اللي جوه. وبعد كده نروح لاهم حته في المتحف المصري وهي كنوز. وده بقى قسم توت عنخ آمون، كنز اللي العالم كله كان بيتكلم عنه. وقت ما صورت هنا كان ممنوع التصوير، عشان كده ما طلعتش بوشي، بس بصراحة ما قدرتش افوت المنظر ده. الإضاءة والتفاصيل كل حاجة تحسها ان هي بتتنفس تاريخ، كأنك رجعت بالظبط 3000 سنة ورا. القسم دوت أول مرة يظهر من ساعة ما اكتشفوا المقبرة. أكتر من 5000 قطعة موجودة في قسم توت عنخ آمون، عايزين لهم فيديو لوحده. فأنا بشجعكم بصراحة ان انتوا تروحوا تشوفوا المكان دوت بنفسكم. بعد ما تخلص المتحف المصري هتنزل هتلاقي منطقة فيها منطقة مطاعم زي زوبا. 3 طعميات في زوبا ب 70 جنيه ولا 60 جنيه؟ 60 جنيه.
60 جنيه. فانصحك قبل ما تيجي المتحف المصري لو انت من الميديوم رينج خد معاك او كل قبل ما تيجي، وبعد كده بقى تعالى اتفرج عادي. وحتى برضو في منطقه ان انت ممكن تقدر تشتري فيها هدايا، بس برضو ما سالتش، مش معموله للمصريين. يعني انت بتيجي هنا تحس ان انت مثلا اسعار في باريس مثلا، باريس ارخص. طب ايه سويسرا؟ عندك مثلا الطعميه 3 طعميات ب 60 جنيه، بيض بالبسطرمه ب 200 جنيه بالضريبه والقيمه المضافه، يعني معاك كل حاجه. يعني انت هتدفع السعر ده بس. واجهه المتحف المصري على شكل مثلثات، وهي واجهه مستوحاه من الاهرامات، وكل ضلع في المتحف المصري ليه حكايه. والمكان معمول عشان يستقبل اكتر من 5 مليون زائر في السنه. انت متخيل الرقم كبير قد ايه؟ انا حاسس اصلا ان احنا دلوقتي بقينا 5 مليون بالزحمه دي كلها. بجد والله انا اتخنقت جدا يعني. فاعتقد ان دي حاجه كويسه في البلد، لان اغلب اللي موجودين هنا تقريبا اجانب. في مصريين قليلين، يعتبر نجاح. خلينا نعمل انترفيو سريعه لناس خارجين من المتحف المصري. I'm doing a YouTube video actually. Let's do it. And you saw me already. Very nice what you're doing. I was trying to stop people. Thank you so much. So, what's your name by the way? I'm Sunny. Sunny. Yes. Okay, nice name. So, what do you think about the museum so far? The museum is grand. It's big, but there's things to be done. Like? Organization and management for it. Like at least good signages and tell us where the exit and the entrance are. But the problem is, yes, it's a little bit disorganized, but it's a beautiful museum. It's worth it. It is worth it. I'm all the way from Australia, and it's good to visit this country. Thank you. Thank you so much, Sunny. What's the best thing you saw today? Yeah, what's the best thing? The Besides best thing- Tutankhamun, of course. Of course, the best thing is the actual museum itself. I enjoyed the boat side as well at the end. Yeah. But it's the whole thing is good. Again, it's just the organization and the management. Yeah, of course. Thank you so much, Sunny. Thanks so much. Thank you. Have a good day. in Egypt. بصراحة لما تبقى ماشي وسط آلاف السنين من التاريخ وتحس إن كل حجر حواليك بيحكي قصة، بتحس إنك مش بتتفرج على متحف، أنت بتتفرج على الزمن نفسه وعبقرية المصريين القدماء. المتحف المصري الكبير مش مجرد مكان فيه تماثيل، ده أعظم عرض للتاريخ اتعمل في مكان واحد. لو عجبك الفيديو مستنيك الرحلة الجاية، ولسه في أماكن كتير قوي في مصر محدش صورها قبل كده. كان معكم زين، أشوفكم في فلوج جديد. سلام.